Coucou البنات، bonjour عليكم، السلام عليكم، صحة عيدكم، العيد ما تلاقيناش. كي راكم دايرين؟ ça va؟ لاباس؟ بعد غياب طويل، غير سمحونا، غير سمحونا. رانا في ال live les abonnés تاع مدام بريستيج كي العاده. مدام بريستيج الا ما بانت لكمش في un live غادي تبان لكم automatiquement في les photos و les vidéos، mais انا j'aime bien faire un live نهضر مع خواتاتي، ن présenter لكم القش، نفتح لكم، نهضر معاكم، نوصفه لكم، ندردش مع خواتاتي. ثم le live il est beaucoup mieux. طلعونا juste le live، partagez le live le maximum باش يطلع عند كاع الشيرات وعند les abonnés. Coucou، سلام، partagez لنا live شيرات. Merci pour les cœurs. شيرات، ما ديرولناش غير les emojis ما ديرولناش les emojis في les commentaires parce que يبلوكو ال live. Déjà ال live راه طالع ثقيل. مساء النور، السلام عليكم، السلام، كي راكي الشيرات؟ Partagez لنا ال live s'il vous plaît، maximum de partage. جيناكم بجديد comme d'habitude، مدام بريستيج والجديد و les modèles شابين introuvables و les modèles اللي نحطوهم لكم parmi les premiers ونلبسوكم نتوما الواعره ونمتعوكم ب les modèles. توحشناك، يسلمك حبيبتي، يتوحشك الخير. ونمتعكم ب les modèles غير شابين وغير top وغير la qualité bien sûr، en plus les prix في القمه. راني دايرت لكم اسعار الشيرات عالميين. راكي منورة، يسلمك حبيبتي، بوجودك وبوجودكم كاع. السعر اختي، شوفوا ما تقصونيش على les prix، على اللي ما غاديش نقوله ما تقصونيش عليه، سقسوا في la page، واللي غادي نقولها لكم نقولها لكم دروك. Parce que علاه كاين des modèles مازال ما درناهمش prix، كيما هذه اللي راني لابسها، هذا موديل جديد وصلني راه عنده واحد 4 jours ولا ما حطيت لكمش les photos. راكو عارفين عندنا ظروف، كل واحد وظروفه، des fois نكونوا لاهيين، des fois نكونوا perturbés، des fois نكونوا مرضى، des fois نكونوا سما des fois توصلني السلعة mais والله ما نحطها لكمش في الوقت، نقعد نشوف فيها مستفه قدامي تغيرني، نقول بن عمي كون راني متصورة بها. و bien sûr راكم تعرفوا بلي انا كي نجيب لكم السلعة الاولى نبغي نحطها انا الاولى، وانا malgré ندير retard في التصوير ويجيبوها من مورايا. شفتو الشيرات؟ شفتو؟ Alors les filles، partagez لنا ال live، ديروا لنا les partages باش نبدو معاكم. ال live راه شوية مبلوكي، partagez لنا maximum de partage شيرات. راني درت لكم ال live على البكري اليوم، زعما ما عندكم ما تقولوا. توحشنا ال live، ربي يخليك عمري، même انا توحشتكم. شو كنتي في راسك شيرات؟ كي جيتكم نقص شوية جاي classe بزاف. ميرسي حبوبتي. شيانيز بصح نقصت، justement راني ريجيم من رمضان، راني دايرة régime، bon ماشي من رمضان، متى بديت ال régime؟ Un mois، راني في واحد قريب un mois ملي راني دايرة régime. Parure تاعك من شريتي؟ شريتها عند Palais des Bijoux شيرات في العقد. زين التربيه، يسلمك عمري، الله يخليك، الله يبارك فيك، ربي يعاونك، يسلمك حبيبتي. ايا قولوا لي كي جيتكم نقص شوية. Allô allô allô، هاي ça va؟ Ça va حبوبتي، راكي تهبلي، يسلمك عمري، روحي قول لهم الله يبارك، الله يبارك فيك ma chérie. نقصتي؟ بصح نقص شوية شوية ولا بزاف؟ طلعوا لي moral. الحمد لله، شكرا لله، الحمد لله. Oui راكي bien، كملي فيه. هيا ساعة شراكي دايرة régime؟ Alors ال régime اللي راني دايرته pas de sucreries، très très rare وراني ناكل حاجة حلوة. Oui كلشي عندك شباب، يسلمك عمري. وانقصتي زيدي غير شوية، شربي زريعه لا ما نجمش هاد الصوالح اللي نشربو انا، la tisane بالبسيك باش نشربها. Bon عندي هذا. وراه عندي هاد comprimé، انا نشرب deux، راني نديرو في la publicité. Alors bon، نشرب هذا deux comprimés par jour، le matin قبل ما ناكل petit déj تاعي، واحد de 20 à 30 minutes، ومن بعد كي ناكل ال petit déj. Après عندي هذه في الليل، هذه ماشي دائما راني نشربها، des fois نشربها. هذه هي. Sinon حبست كوكا، ما رانيش كاع نشرب كوكا. هاكي les boissons gazeuses كاع حبستهم، les jus هذوك ماشي naturels، شفتو هذوك les jus اللي ينباعو كاع. الو، خلينا نكملوا ال live. هادي راه طايت تخرج عليك. ميرسي، راكي شابه حبي، اللي خليك عمري. ايا قلت لكم شي تحبس limonade، حبست les sucreries. Bon، انا ما ناكلش الخبز déjà، انا de nature je mange pas de pain. زدت وليت نشري هذاك le pain complet، وليت المهم درت شوية لقطات. شكون هذا؟ تشوف، اروح تشوف اميا امياش اميش، اروح تشوف. نتهلا فيك خويا. اي روح ترقد، دير قيلولة وعاود ولي. والعشاء انا بروحي نتعشى، هذا مكان. انا بروحي الفطور ما نحضرش عليه، جوع ما نجوعش كاع في وقت الفطور، انا نجوع غير وقت العشاء. سما عندي un seul repas par jour، voilà. Bon شيرات، غادي نخرجوا من ال sujet تاع ال régime et tout. حكيت لكم à peu près، voilà. دروك نبدو مع الموضوع تاعنا ومع البدعية تاعنا ومع اللقطات الجدد ومع bref، غادي نبدا لكم بهذا الموديل. بسم الله ما شاء الله، حاجة شابه. شوفوا الشيرات، شوفوا لي الموديل. المهم اللي شافت حاجة في ال live هذا دير عليها capture، اللي عجبتها كاش حاجة دير عليها capture d'écran، وماذا بكم s'il vous plaît partagez لنا juste le live. شوفوا لي هذا الموديل الشيرات، فيه une fente au milieu. شوف، فيه ورده، ديك الورده محلولة فيها la fente هذه. De un، de deux، هاد la robe تجي sur taille، ماشي sirène، parce que sirène غادي automatiquement منا ينقص لها الكتان. هذه ماشي sirène، elle est droite. شوف هنا تفصلك شويه، surtout كي فيها الحزامه et tout. انا راها جايتني légèrement مزيره، ماشي مزيره بزاف، ماشي sur taille، راها جايتني شوية مزيره، alors que راني لابسه la plus grande taille فيها. جايين ماشي لباسين بزاف من دروك، سما تلبس 38، 40، 42، 44 maximum، 46 pas fort. هادو هما les tailles اللي فيها. Pour les prix، بعد ندير لكم les prix، رسلوا برك les captures les admins، دوك يعطوكم هما الاسعار تاع الصوالح اللي ما غاديش نقول prix تاعهم، parce que كاينين صوالح غادي نقول لكم prix تاعهم شحال. Voilà، شوفوا لي هذا الموديل، ديروا لي عليه une capture d'écran اللي عجبها. Voilà، شوفوا لي les détails تاعه. غادي نجي عندكم. حمبوك منال، parure عجبني mais شريته. قلت لكم شريته من عند Palais des Bijoux، Palais des Bijoux، bijouterie جاية في العقيد. هذا هو اللي يشري عليه انا قاعد ذهبي وصوالح. D'accord، اهلا الزين، اهلين. Alors les filles، شوفوا فهموني برك، مين جاتكم الطاقة باش تهلوا في روحكم، تتهلاو في روحكم هذا في روحكم هكذا؟ اعطولي حل، راني نعاني في صمت. انا اختكم، كتب لي ما شاء الله. يا اختي والله ما كان لا طاقة يا زوج، احنا مزوق من برا وشحالك من الداخل، كل واحد عنده صوالحه وعنده همومه وعنده. تشوفوا شي واحد متهلي في روحه تحسبوا بلي راه هاني، d'accord؟ ما كان لا طاقة لا والو. باش هادي c'est une routine، واحد كيتهلا في روحه جاية داخله في la routine، جاية داخله في نهارك شو ديري فيه، ولي اللي تقعدي قاعدة روحي ديري حاجة هكا باش تعجبي روحك ولا باش تقدي روحك ولا c'est tout. Alors قلت لكم بلي les détails تاع هاد la robe les filles. شوفوا لي، عندها un col جاي carré، regardez هنايا légèrement هنايا فيه comme un petit cœur عندكم. شوفوا ما جايش droit، جاي شوية هكا en V. Les manches تاوعها، شوفوا لي les manches، شوفوا لي عندكم les manches فيه الداخل كي la doublure، وفيه هذا يتحط كي la cape. Regardez فيه un motif، regardez هنا فيه des élastiques، وهنا فيه الحزامه تاعو. قلت لكم انا شوية راه جايني مزير، حاسه روحي légèrement mal à l'aise فيه. Bon هو راه جاي شباب شوية، انا مانيش حاسه روحي à l'aise فيه. Voilà، هادي فيها كاع les tailles من 38، 40، 42، 44، 46، هذا هو ال maximum تاعها، d'accord؟ Voilà، غادي نروح نبدل لكم vite fait ونعاود نوليكم بالموديل الزاوج ونعطيكم les prix. اللي ما عطيتكمش ال prix تاعك، ماشي مانيش باغي نعطيكم prix في ال live، انا راني نكتب، انا كاع les publications راني نكتب فيهم les prix. يسرا، روحي دبري راسك. Donc silence، mode silence. Alors قلت لكم باللي اللي ما نعطيكمش ال prix تاعها، ça veut dire ماشي انا مانيش باغي نعطيكم les prix، non، انا les prix كاع راني affichيهم في les publications. اللي ما نعطيكمش ال prix، ça veut dire que مازال ما درتلهش prix، هذا ما كان. سما ال prochain modèle اللي غادي نفتح لكم غادي نعطيكم les prix. شيرات، قارعوا، صبروا عليا. Voilà، هاي الشيرات، هاي بالنية كنت نقول لكم باللي هذا le attention. فهمت شوف، نخليني وحدي انا. شوفي روحي. روحي بالخوف. Alors les filles، قلت لكم غادي نبدل لكم vite fait واش دينا le modèle prochain suivant. شوفوا الشيرات فين لبستها sur les côtés et voilà، capture. غادي نقلعها الشيرات، j'arrive. Venez, venez, toi. فين راكي؟ اللهم الحمد لله. ما عنديش صاحب الحق. ها؟ الحق. باش نروح؟ لا والو، قضيت. J'ai cru que je dise. شوفي باش ما نطولش عليهم. اي شي ناس partagez لنا ال live، نوريكم، نعطيكم les prix. على بالي les prix غادي يعجبوكم. Trop chaud là. هذه. جديدة. هذه elle est trop belle. Pourtant à bas prix، معليش 980. هذا عندي لهم les prix الشيرات خوتي. بصح شكون حاطين منا là-bas؟ شيرات، جيتكم بهاد le modèle، regardez. شيرات، ما تخلوليش ال live هو الله يحفظكم. عندك la gaine؟ والله ما عندي حبيبه، ما عنديش à vendre. درت في راسي نجيب لكم، بصح ما جبت لكمش. زعما الواحد ما يكذبش، parce que علاه ما نعرفش زعما هكا الا si c'est des bonnes gaines ولا لا، j'ai pas déjà essayé d'autres marques les gaines. Bon bref، شوفوا لي شيرات هاد le beau modèle. شوفوا، حاجة simple تاع كل يوم، تلبسيها هكا في عرضه خفيفه، عشا خفيف، خرجه غير تم تعرضي ناس يجوا عندك، يكونوا عارضينك. شوفوا، il est trop trop beau. هذا جاي midi ماشي طويل. عندكم وين راه واصل هذا الشيء؟ ال tissu تاعه crêpe de soie. شوفوا لي ال motif تاع الورده. Bon، هذا عندي كاع les couleurs فيه تاع الورده، مازال ما وصلونيش. شوفوا لي ال motif، regardez، tissu تاعه vrai شباب، crêpe de soie كيما اللي راني مولفتكم به. Le prix تاعه 980، هذا 980 mille شيرات، 980 الف. Les tailles عندنا 40 تلبس 38، 40، عندنا 42، 44 et 46. كيما هذه، شوفوا كي راها جايتني وافيه، هذه taille 44. عندكم شيرات فيها des poches. Partagez لنا ال live الله يحفظكم. واش راكم تقولوا؟ انا ما يهودوا ما والو خواتاتنا راهم هنا. انا خاصني حاجة تدخل الكرش، والله ما نعرف الشيرات انا هاد الصوالح. ما تشربيش les gaz وما تاكليش الحلاوة وصاي، هذا اش نعرف. هادي شحال؟ هادي 980 les filles. واش اللي كانت ما قبل الكحله؟ قولي لنا الاسعار. قلت لكم باللي ما راش عندي les prix، هذا arrivage جديد، مازال même pas ما درنالهش un prix، واللي درت له un prix غادي نقول لكم سومته هنا في ال live، d'accord؟ كيما هادي شيرات 980. ربي يسترك من عين، امين يا ربي. راني داش عام ما شفتكش، واش راكي éponge؟ وراني غاية، و éponge تاعي راه غايه. غسلته طول باش ينشف لي ليها، ما درتهش. تحجبيني عمري، الله يخليك ايس الرحمن، الله يحفظك. درتي شفط الله شيرات، ما درتش حوجي نقص كاع. اصلا j'ai maigri، ها j'ai maigri par rapport à la dernière fois. Ah bon، j'ai maigri ou pas؟ لا. dernière fois, par rapport à la dernière fois. واه alors شيرات، ديروا لي capture على هذا الموديل باش نروح نقلعه. هو ال prix تاعه 980 الف. الشيرات، راني نقول في الاسعار، عقلوا على les prix، ديروا capture، رسلوا les admins دوك يجاوبوكم. اللي بغات confirmer une commande ها. Merci. Alors, شيرات، ديروا des captures pour confirmer vos commandes، رسلوا في ال privé عند les admins. فيها les couleurs في الورده شيرات، عندي الورده bleue، ورده روج، ورده verte اللي هي هذه. عندي بزاف les couleurs فيها، ما رانيش عاقلة عليهم. مازال عندي في ال rose fuchsia، مازال ما وصلونيش الشيرات، تعرفوا الشحن يطول. Voilà، هذه 980 وفيها les tailles من 40 ل 46. نبدل ونعاود نجيكم le prix 9800. تاع la cape شيرات، غادي يجيكم موديل مهبول، موديل مبلوك، modèle unique. دابا غادي نفهمكم، غادي تفهموا beaucoup de choses. شيرات، وجدوا روحكم، موديل خطير خطير كل خطورة. لبسهم خارج. دخلي ال ticket. ها. Tu l'as trouvé, la première؟ Ah bon؟ Oui, alors les filles، شوفوا لي هاد le magnifique modèle، شوفوا لي هاد le magnifique modèle. Alors شيرات، les modèles اللي نحط لكم فيهم c'est des modèles vraiment uniques، ما تلقوهمش partout. Déjà هاد ال modèle normalement ما رانيش شايفته ailleurs، donc راني نجيب لكم سلعه مفقوده، سلعه اللي ما كاينش، راني نحطها لكم باش نكون différente على les magasins. كيما قلت لكم ديك الخطره، انا à chaque fois نبغي نجيب لكم un modèle ماشي داير، un modèle اللي ماشي ملبوس، اللي ماشي مطلص، اللي ماشي كاع الناس تلبسه. ما نبغيش اللي يشوفها عند هاد الحانوت يشوفها عند هاد الحانوت. ما نبغيش انا طبعي genre نلقى هكا وحدي لابسه كيما كيفي، ماشي عن تكبر ولا non، j'aime bien avoir un style شوية unique، راكو فاهميني. وانتوما نبغوا نلبسكم تكونوا exceptionnelles et uniques. شيرات، الله يحفظكم، تبارطاجوا لنا ال live، تبارطاجوا ال live s'il vous plaît. ايا partagez le live لصحاباتكم وخواتاتكم. شوفوا لي هذا الموديل الشيرات، هذا c'est une robe soirée، tissu تاعها جاي لك biseau biseau الغليظ، فيها une doublure من تحت لاصقه فيها باش تزيد تلمكم غايه. فيها هاد la fausse cape اللي راها لاصقه، هاد la fausse cape ما تنقلعش، شوها معاها لاصقه. دوك نجي نوريكم les détails de plus près. ال motif اللي راه الفوق راه لتحت ainsi que ظهرها. شوفوا لي الظهر الشيرات، جاي تاني chargé، كتشوفوا فيها une fente؟ لا فيها. ايا OK، l'essentiel الشيرات، اللي عجبها le modèle دير عليه une capture d'écran. هذا راه باقي لي منه زوج حبات، les tailles normalement 44 و taille واحدة اخرى 44 48 je crois، les tailles اللي راهم باقي لي فيه، باقي لي زوج حبات توالي، d'accord؟ ايا شوفوا لي دروك les détails de plus près. شوفوا لي les détails، شوفوا هاد la cape لاصقه، regardez، شوفوا هنايا جاية carré، شوفوا جاية هميه، جاية royale، جاية شوف تعطيك une valeur، كي تلبسيها تحسي بالاناقه، جاية انيقه au vrai sens. شوفوا الشيرات les détails تاعها. و en plus هاد الموديل، هاد le motif حنا نعيطوا له المكوي. المكوي ça veut dire كي يكون ال tissu متقوب كيما هكا، شوفوا يجي troué فيه تقابي، هذا حنا نقولوا له المكوي. OK، donc هادي فيها une fausse cape بالمكوي. شوفوا لي les détails تاع ال col تاعها. رانا في la robe، قعدوا لي في la robe شيرات، كي نكملوا سقطوني les lentilles. Alors les filles، شوفوا لي هنا ال col تاعها جاي كلي فيه هكا، جاي فيه كي يسموهم هادو. مموج. تعقلوا مموج شيرات فاهم مموجه. Alors les filles، ديروا لي une capture، غادي نروح نقلع les modèles ونعاود نولي. غادي نروح نقلع الموديل ونعاود نولي. ديروا لي une capture d'écran، غادي نجيكم موديل مقلوب وداير الضجة عند مدام بريستيج. نبداو نعاونوا لكم، j'arrive tout de suite. شحال لا لا كاع كيف كيف. واش راجع الخطوة كيف كيف نقسم المجد صغير يديروا هكا صغير ما يسمعوش مليح لا تراس على قد. ماشي وقت الخدمة هذا، الصيف الناس تخدم على راحتها وفي الليل، وفي الليل كي الناس تبلع ماشي في النهار. نهار الناس تخدم على راحتها تجي تقلب لي عند بيبي تدير نصرف. الشيرات الشيرات الشيرات، شوفوا لي هاد le magnifique modèle اللي قلت لكم داير ضجه عند مدام بريستيج. هذا خدمته وعاود دخلته sur commande للناس اللي داروا un paiement، ناس رسلوا لي عليه دراهم عاود جبته لهم sur commande. باقيت لي منه حبه، باقيت لي منه حبه la taille XL. هذا prix تاعه 980 980 les prix. شيرات راني دايرت لكم اسعار دوروا كاع وهم ما تلقوهمش. ماشي شحال نقول لكم، ماشي des prix bas، راني تحت ال bas، genre راني دايه غير فتيت الفتات باش نلبسكم غاية وباش نجيب لكم les modèles بزاف، وباش اللي ما عندهش يشري واللي عنده يشري. و en même temps c'est des modèles uniques كيما هادو les modèles اللي حطيناهم، كيما هادو les modèles اللي حطيناهم vraiment ما تلقوهمش. حطيتهم انا ça fait un bon bout de temps عاود دخلت لكم منهم. Bref باقي انا قلت لكم حبه في taille XL. الا عجبكم الموديل نعاود نكوموندي لكم منه ونجيب الا راه كاينه la disponibilité تاعهم. او كي داير مقلوب هذا، تبيعيهم تبلعيهم فيهم عادي يا هضره. المهم الشيرات اللي تبغي، اللي عندها عدوه، اللي عندها وحده بغيت تحرحرها، اللي عندها وحده بغيت راها متناقره هي وياها، ولا روحي عند مدام بريستيج. انا هذه هي spécialité تاعي، انا tellement تالبيني ونبغي تما راكي فيها، راكي عند la bonne adresse. Voilà شوفوا الشيرات ال tissu تاعه bisou bisou جاي لباس. شوفوا لي هنايا جاي فيه هادو les bretelles dorées، تبغي ديريه بلا le soutif c'est au choix. فيه هنا un petit détail، هنا فيه هاد la petite marque ما غاديش ننطق اسمها، وفيه الهدوب، هادو الهدوب بالحديد ماشي هدوب تاع هكا اللي طاير ولا demi-manche. فيه une fente normalement، فيه une fente فيه une fente sur le côté. شوفوا فيه une fente sur le côté، غير côté واحد. شيرا ديروا لي capture على الموديل هذا 980، بقيت لي منه حبه taille XL جاي bisou bisou جاي لباس. Donc لا عجبكم الموديل parce que انا حطيتها لكم في la page vidéo et photo، الا عجبكم الموديل vous êtes toujours intéressées رسلوا لي في الميسنجر، قال جيبي لنا taille فلانيه، جيبي لي دي جيبي لي دي، نشوف la disponibilité ونجيب لكم منه نعاود نوفرها لكم. Voilà 980 les prix و les tailles اللي دخلوني فيه من M ل 3 XL، ثم كاع les tailles sont dispo. Voilà اي غادي نبدل لكم دابا ونعاود نوريكم ثاني حاجة شابه و les prix toujours لرد. J'arrive tout de suite، ما نطولش على خواتاتي. بارطاجوا لنا juste le live الله يحفظكم، ما تخلوش فيها والو. البنات بارطاجوا لنا live s'il vous plaît. Partagez le live le max de partage. اليوم غادي نمتعكم مدام بريستيج، اليوم غادي تقلبها. تقلبها ب les modèles وب les prix. كاين واحد الناس راهم يسقسوا هادي شحال راح تشري باش راح تبيع بهاد ال prix. تحوسوش عليا، ما تحوسوش عليا، مانيش باغي ندخل في حرب اهليه، خلوني tranquille، راني لاهيه. شيرات جيتكم بهاد يا عمري، الله يحفظكم. البنات شوفوا لي هاد le magnifique modèle، هذا شباب بزاف، راهم داخلين les couleurs تاعو، قلت لكم راهم في الشحن، مازال ما وصلونيش، فيه كاع les couleurs ان شاء الله باذن الله. شوالا عندي les couleurs ما يتعاودوش، عندي série في ال rose، série في ال noir، série bleu nuit، série verte، série mauve، عندي كيما حنا نقولوا série de chaque couleur. هذه la couleur elle est trop belle، été، elle est douce، تلبسها كبيره، تلبسها صغيره، même le motif ما جايش trop trop مبلك، جاي un rose clair بال argent. Please ما تشوشونيش. اي شيء قلت لكم اللي فيها les poches، وجاية en même temps 3 quarts، c'est-à-dire مستوره. كاين اللي ما تبغيش تعري يديها، كاين تكون حجاب حجابي، كاين اللي مرا كبيرة تقول لك non انا ما نلبسش كثير. انا نخمم فيكم كاع bien sûr، ونجيب tous les modèles، toutes couleurs، كي تكون حاجة في الشباب voilà، وتشرفني وتلبسوها وتفرحوا بها. شوفوا les détails تاعه، شوفوا les strass، les strass ما كاينش ستراس طير، غسلي وعاودي. شوفوا لي ال motif، ما رانيش باغي ننطق اسم يا عمري. Donc شيرات هما دو شيرات من ال live راهم يعيطوا يقول لك وصلي لنا وكاع livraison من دروك، هي زايره روحكم. قلت لكم ال motif هذا راكم عارفينه بلا ما ننطق اسمه. شوفوا جاية chargée من الفوق للتحت، فيها تاني جيوبه. كنت عارفه بلي البدعية تاع الترك généralement يديروا فيها الجيوبه كي تكون بدعية قيمه، هما كيما هكاك شنو يديروا لهم. Alors que مازال ما عرفتش الاهمية تاع هادو les poches، مازال ما عرفتهمش علاه يديروا الجيوبه في البدعيات. نرفد فيها مفتاح، تعرف شنو ندير فيها. Bref، هادي شيرات فيها les tailles من 40 حتى ل 46. دروك انا راني لابسه 44، d'accord؟ جاية تلبس vraie taille، ما تلبسش fausse taille. 40 40 تلبس زعما قلب une taille ولا taille réelle، ما تلبسش اكثر من la taille تاعها. الا في ال ticket 40 تلبس 38 40، في ال ticket 42 تلبس 40 42، في ال ticket 46 تلبس 44 46، ما تلبسش 46 48. راني فاهم فيكم باش هكا اللي تسمع taille تها ترسل لنا، اللي ما سمعتيش taille تك غير سمحينا. كاين شي صوالح لباستين في 46، كاين شي صوالح non. هادي شيرات ال prix تاعها 1 مليون 280، d'accord؟ Tissu تاعها crêpe de soie. شوفوا الشيرات الكتان، شوفوا لي داك الحلاوة تاع ال tissu، الشيرات بارد بارد بارد، حاجة magnifique. شوفوا لي جاية هميه، جاية واقفة عندكم les épaules. شوفوا لي les détails même بال argenté باش نبدلو شويه. حنا généralement نلبسو غير حاجة اللي فيها ال doré، انا نبغي نخلط لكم شوية doré شوية argenté. اللي عجبتها ترسل لنا عليها، ما باقيليش منها بزاف، normalement راه باقي لي deux tailles je crois في هاد ال rose، بلا ما دخلونا les autres couleurs. سلام زينة، توحشنا كي توحشك الخير ma chérie. Alors partagez لنا ال live s'il vous plaît، واللي عجبتها حاجة دير عليها capture ترسل لنا. شوفوا juste les détails تاع هنا ال col جاية légèrement différente، وعجبتني من جاية مستورة في اليدين، جاية 3 quarts. Voilà، ديروا capture باش نقلعها، وال prix 1 مليون 280. C'est bon، j'arrive tout de suite بالجديد الشيرات. عجبني انا. هي بزاف هذا اللي في عقلي. شيرات غادي نجيكم بالموديل اللي انا كاع عشقتها في هادو les arrivages. المهم باقية حبه مولاتها مازال ما على بالنا شكون اللي عندها الزهر بزاف، هي اللي غادي تشري هاد الحبة. كيف تعرفي؟ كيف تعرفي؟ شو درت فيها؟ انا رايبه. باش ما تبعيش الشعر. كثير اول شيء باش تحرك انا. هاي الساعة وهي بتحس فيها. هذه الساعة 48. هي كمان عشان العالية. دخلي برك ال ticket. مسكينة تليفون. هي. la chute. شيرات، مهم هذا اجمل موديل، اجمل موديل خدمته vous pouvez dire في حياتي كاع، في la carrière تاعي. هذا هو كاع اللي عجبني اكثر من كل شيء. هذا ما ديتش une pièce ليا parce que انا genre ما عنديش بزاف الخرجات، ما نخرجش بزاف، genre نعزج ومن تجيني ثقيله، خرجتي ثقيلة شويه، mais vraiment magnifique. كون جاو عندي الخرجات وكاع ما نراطيهش، inratable. Donc regardez les détails من البعيد، شوفوا لي la fente، شوفوا لي la fente شيرات هنا au milieu، شوفوا لي les détails تاعه. هذا modèle unique وتلبسي وحدك، تلبسي وحدك شيرات، صحيح. هذا موديل تلبسيه وحدك، حطيته وما حطوش من مورايا، وان شاء الله ما يحطوش من مورايا نلبسكم وحدكم. هذه c'est la dernière pièce، la taille تاعها 48، تلبس 44، 46، 48، pas plus de 48. شوفوا لي les détails تاعه، ها شوفوا لي les détails تاعه. regardez-moi cette merveille، هادي c'est un bijou. هادي ما تكثري معاها لا ذهب لا منا لا ملهيه لا bracelet ات لا والو، ديري معاها غير حاجة fine déjà شبوبها منها وهمتها منها، d'accord. شوفوا لي les détails شيرات هنا، هاد le col، un petit col هنايا دايرين فيها la tulle. هادي la tulle راها فيها les strass، je sais pas est-ce que c'est apparent ou pas. تشوفوا في les strass هنايا كاع doré، ايوا تقولوا منا ولا منا. هنايا شيرات on dirait un col bateau، من البعيد تحسبي بلي transparente، on dirait ما فيهاش كاع فينا. شوفوا لي les détails تاع الهدوب، الهدوب هادو دايرينهم بالحديد toujours باش ما يطيروش، d'accord. نكره حاجة انا هكا ولا نسقدهم. شوفوا لي الشيرات الهدوب تاعهم، شوفوا في les deux manches، regardez. وهنايا ثاني دايرينهم عند le tour du ventre، شوفوا elle est magnifique. في ظهرها مش عارفه فيها un détail ولا لا، واه في ظهرها شوفوا كي جاية. شوفوا الشيرات فيها toujours هذيك la tulle transparente، on dirait que ما فيهاش هنا كاع كتان. نعاود غادي نولي هادي تاع سهره مع العديان exactement. هادي تلبسيها فين فاس يكونوا دايرين شتو دروك راهم يديروا السبوع، راهم يديروه في une salle des fêtes، شغل اللي راها دير السبوع في دارها، donc تروحي لابستها غير هي ما تزيديش. شوفي سيداتي، ما تفهميها قفطان، ما تفهميها غاب، ما تفهميها والو، ما تفهميش خير من اللي تفهمي. قلت لكم باقيت لنا حبه تاليه، جبت منها في ال blanc وال noir، كملت لنا ال blanc، كملت لنا ال noir، باقيت لنا حبه تاليه. la taille 48 تلبس 4، 8، 6، 44، 48، 46، واه 46، 48. وال prix تاعها شيرات رانا دايرينها 1 مليون 980، d'accord. نقصيش 1 مليون 980. voilà ديروا capture اللي راها باغيتها، نبدل لكم ونعاود نولي. هيا j'arrive شيرات، toujours جديد، restez branchés، partagez معايا. شحال شرح خاري ما عنديش. شيرات جيتكم بهاد la magnifique robe، regardez-moi cette merveille، elle est trop simple، جاية simple، جاية خفيفه، جاية هميه، تلبسيها في مناسبه، تلبسيها في عرضه، تلبسيها في دارك كي يجوك ضياف. شوفوا les détails تاعها، déjà فيها une fente من تحت، جاي ال motif تاعها تاع ال H sans citer la marque. شوفوا ال tissu تاعها جاي imprimé، جاي كلي، شوفوا من هنا، شوفوا جاي ton sur ton، ال tissu تاعها ماشي simple. هما هادرين واو، بصح خليهم كي يهضروا، خليهم ما يلقوا ما يهضروا، لك حنا كيبغوا يهضروا فينا ما عندهم ما يقولوا. صاحبتي نيشان ولا لا؟ Bon شيرات، ال live راه هاود، غادي نكوبيه وغادي نعاوده parce que راهم يسينيالو لي في ال live sûrement، parce que ال live كي يبدا يشوتي كاع نعرف بلي c'est un signal. Alors اللي راح دير les commentaires، merci beaucoup. Donc شيرات، غادي نحبس le live، راهي هود. انا ما تساعدنيش باش ندير live وحنا غير زوج بني ادم، زعما خاصنا نلمو كاع الشيرات. غادي نشوف فيه راه يعاود يطلع. المهم الا طلع لنا ال live نكملو، الا هود نعاودو un autre live. Voilà شيرات، كاين هاد la robe هادي، la magnifique robe. بقيت لي حبه التاليه، la taille 42، d'accord؟ La taille 42. صح انا نلبس 44 fort. شوفوا كي راها جايتني، c'est-à-dire جاية لباسه. شوفوا même راها عريضة هنايا وكاع، هادي لباسه. Le prix تاعها كان 14800. انا غادي ندير لكم une remise de 2000 دينار، غادي نقلع لكم 2000 دينار، غادي تولي 1 مليون 280. اللي راها intéressée تعيط لنا في التليفون ولا de préférence دير une capture d'écran وترسلها les admins في الميسنجر تاع الصفحة تاعنا مدام بريستيج. Voilà، و les prix راني نقول فيهم و les tailles راني نقول فيهم. وهذه الشيرات لباسه، تلبس 42، 42، 44 حتى ل 46. OK، هيا الشيرات، ال live راهي هود، غادي نكوبيه ونعاوده parce que هود لي بزاف. المهم اللي راكي تسينيالي روحي عندهم الصح، يعطيهم الصحة. زيدوا ال signal على زهرة القصر، على زيدوا ال signal. شو خاصك اختي؟ شو خاصك معايا؟ واحد يخدم على روحه وتقول لهم سمنتي وحده من هادو اللي راهم يستنالو. هاي روحي نرسلك تروحي تقيلي. اين انت زهرة القصر؟ اذهبي الى القصر يا زهراء. اي بسلامة حبيبتي، غدوة ان شاء الله. ولا مادام جاوبينا، واه قولوا لي. ويا شكون؟ وكيل وكيل وكيل، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، راك داخل لي في ال live ومقلوبه. يسلمك عمري. مساء الخير. مساء النور. الله لا يوفقك. مساء الخير. مساء النور حبيبتي. Alors شيرات، راني نقول لكم في les prix. هذه قلت لكم راها 1 مليون 280 بال prix de la remise، راني نقصت لكم منها. كاين ثاني واحد les modèles بزاف راني نقصت لكم منهم، دوك نوريهم لكم après. دروك غادي نكوبي live، نبدل لكم ونعاود لكم live واحد اخر، خاطر هذا vraiment راه هاود، ومادام بريستيج ما تبغيش كي live يكون هاود، c'est dérangeant. ما نبغيش نكون غير وحدي دارت لكم ال live. وبالك بالك بالك غادي نلونسي live sur تيك توك et sur فيسبوك. Voilà les filles، tout de suite نعاودو لكم. حطوا قهوتكم، حطوا كاطوكم، حطوني en face ليكم وتفرجوا، شوفوا les modèles. مرحبا بكاع خواتاتي، j'arrive tout de suite dans un autre live. Bisous à toutes و merci beaucoup اللي دعمتوني ولو بكلمه طيبة ولو ب commentaire. شباب الشريف، اروح تشوف ندورك، اروح دويره بالحميره، اروح تشوف خويا فوت هنا. ايوا هيا روح ترقد وغدوه ولي. مرحبا بك غدوه ان شاء الله. خاصني les lentilles كيما تاوعك. Alors les lentilles كيما تاوعي غير سكتوا عليا. Bon انا شيرات كنت مريضه، j'étais malade، pour être franche j'étais malade. سما تقدروا تقولوا بلي ما لهيتش كاع، وما لهيتش كاع على الحانوت، وما لهيتش كاع مع خواتاتي. سما كنت نداوي، كنت لاهية، و déjà même دروك ومازال ما ريحتش 100%، mais ça va، راني mieux الحمد لله وبعيد الشر عليكم. سما هذا وين بديت نفطن وبديت je me sens un peu mieux، راني جيت ندير لكم un live. Sinon vraiment ما كنتش كاع، تقدروا تقولوا كنت absente. تهبلي، الله يبارك، ربي يخليك ma chérie. صحتك قبل كلشي. Exactement شيرات، والله لا هادو les moments vraiment فاتو عليا des moments un peu difficiles، mais ça va، دروك الحمد لله راني واقفة على كرعيه وراني معاكم وراني نهضر وراني ندير في ال live، c'est déjà beaucoup. انا une fois كنبدا ندير لكم live ما نحبش نولي كل يوم ندير لكم les lives وكل يوم نبان لكم، sauf كي تشوفوني غبت تعرفوا بلي عندي ظروف، وظروفي ما نقدش نحكيها لكاع الناس dans un live، ولا سما ظروفي كنت تعرفوا صوالح familiales ولا حاجة personnelle ولا c'est tout. Mais sinon انا كاع ما نغيبش عليكم، وكيما ندير لكمش ال live لا بغيت نكون عيانه ولا مريضه ونصور لكم ونحط لكم جديد باش ما نخليكمش، باش ما نقعدش absente عليكم ونخليكم تنسوني. زين والظرافه، يسلمك عمري. La plus belle امي جناتي، كي راكي عمري؟ Ça va؟ Voilà les filles، donc قلت لكم merci beaucoup كاع اللي راهم يرسلوا لي في les commentaires شابين ولا راهم يدعموا فينا، merci beaucoup، الله يفرحكم ان شاء الله. Donc هذه قلت لكم مليون و280، كانت 14800، قلت لكم 2000 دينار منها، راها 1 مليون 280. Les tailles تلبس 42، 44، 46. بقيت لنا حبه تانية في ال orange ومازال كيما كيفها، بصح ال H بال doré، دوك نلبسها لكم في le live تاع شوية هكا اللي غادي نبدوه. Bisous à toutes، نتلاقوا في live الجاي. قارعوا لي واحد 15 minutes نعاود لونسيه. Bisous.